السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن ما يرام. ان شاء الله قلت نشارك معكم الوصفات اللي استعملت في المرض ديالي انا والابناء ديالي بهذا المرض. لان كي قالوا هذا المرض راه حتى شي واحد ما غيمنع منه، راه كنا غيدوز علينا، والحمد لله وبالصح راه شدني لا انا ولا العائله ديالي، ولله الحمد وربي شفانا ودازت والحمد لله. الله يجعل ربي يرفع علينا هذا البلاء الوباء يا رب. الله يجعل ربي يشافي الجميع. هنا خوتي الوصفه اللي غادي نشارك معكم، الوصفه الاولى مشروب تبقاي تشربيه، يعني تخليه في الطبله ديالك يوميا تستعمليه، وديري هاد الوصفه هادي وتشربيه بحال اللي كتشربي الماء عادي. شنو هي الوصفه خوتي وشنو هما المكونات؟ عندنا حبه الحامض السيترون، وعندي الزنجبيل، وعندي عود النوار. يعني اخوتي مع المهم عييت ما نتذكر الاسم ديالو باش نذكرو يعني باللغه العربيه. المهم ما جاليش. المهم راه غتعرفوا عود النوار حنا كنقولوا في المغرب. صافي كنشد واحد الكاس ولا قرعه ديال الزاج، وكنقطع فيهم شرائح نتاع السيترون الحامض، وكندير عود النوار وكندير الزنجبيل. من بعد ما قشرت الزنجبيل ديالي كنقطعو المهم شرائح حتى هو، وكنخليه عندي في الكاس. يعني كنديرو في الصباح وكنخليه كنبقاو نشربوا فيه النهار كامل. بالنسبه للابناء الا ما كانوش ما بغاوش يشربوا لكم هاد المشروب، اش غديروا؟ غتشدوا كاس الماء دافي وديروا فيه 2 معالق وراه زوين. المهم كيستافدوا منه. هادشي اللي كاين اخوتي. هذه وصفه يعني يوميا هذه محطوطه، يعني كتعاونك بزاف وكتوقيك بزاف ديال البكتيريا ونتاع هاد الامراض هادو دابا اللي كاينين. يعني مشروب فعال ومفيد جدا جدا جدا. الوصفه الثانيه اللي غادي ندوزو ليها خوتي هي الوصفه اللي فعاله، ما نقولكمش اخوتي بالتجربه ديالي، فعاله كتصلح للسخانه، الالم الراس، الم الصدر، يعني فعاله فعاله خوتي. هاد الوصفه هذه اللي درتها اللي نفعتنا حنايا، وهي المكونات اللي كاينين عندي: الزنجبيل الطري، عندي حامض، عندي برتقاله، عندي ثوم، عندي بصل. ومن الأحسن أخوتي إلا كان عندكم البصل الأحمر أو الثوم الأحمر، من الأحسن ديروها أخوتي. أنا كان عندي الموجود وما يمكنليش نخرج أخوتي، لأن رحنا في حجر الصحي، يعني رحنا في الدار ممنوع علينا نخرجوا. كان عندي غير هادو في المنزل ديالي. كان عندي البصل غير عادي والثوم عادي، ما كانش عندي، ما يمكن لياش نخرج باش نجيب الثوم الاحمر ولا البصل الاحمر. يعني درت الموجود ولكن كان فعال، بحال يعني كان فعال والحمد لله. كي قلت لكم اخوتي كيصلح الالم الظهر، الالم الصدر، ألم الرأس، يعني والسعال اخوتي. هاد الوصفه هادي فعاله حتى للسعال، راها ما نقولكمش. المهم الوصفه اللي غادي تكون بلا ما نقول لكم، لي نعيا نشكر فيها، ولكن بتجربتي انا راني اخوتي جربناها. يعني ما كطلع ليناش السخانه، راه جربتها، راه السخانه ما جاتناش. راه بتجربتي اخوتي راه ما جاتناش السخانه. راه ديروا هاد المشروب هذا، هاد العصير هذا راه مفيد جدا جدا جدا. المهم غادي ناخد الثوم اخوتي. اسمحوا لي نعطيكم نقول لكم بعدا على الثومه. اللي عندها ارتفاع في الضغط ما تاخدش الثوم، اللي عندها ارتفاع في الضغط ما تاخدوش، اللي عندها طونسيون ايفيتي تحيد عليها الثوم. هادشي اللي بغيت نوصل لكم اخوتي. خذوا غير البصله والحامض والزنجبيل والبرتقال، باركه تبارك الله، راه حتى هو فعال. المهم هادشي اللي كاين اخوتي. انا دابا غادي ناخذ غير فص من الثوم،
ما غاديش ندير الثومه بزاف، غادي ناخد غير فص، يعني كي كنقولوا حنا بالدارجه غير سنوف كي كنقولوا. هذه هي الطريقه خوتي اللي غادي دابا غادي ان شاء الله ندوز باش نطحن. غادي نقشر الحامض ونقشر البرتقال ونقشر الزنجبيل الطري والبصل وفص من الثوم. غادي نقشرهم وغادي نديرهم في الخلاط الكهربائي وغادي نطحنهم ان شاء الله. وغادي نصفيهم في واحد المصفات، غادي نصفيهم وحتى غيولي غير عصير. من بعد ما كيوري لنا هذاك العصير كنديروه في واحد قرعه زجاجيه تكون ديال الزاج، تكون يعني محكمه الغلق، تكون مزيان كتسد مزيان، وكنديروها في الثلاجه. ياك اخوتي غادي تشدو منين تبغيو تشربوا، من الاحسن اخوتي تشربوا 3 المرات في النهار، في الصباح بكري وكتشربوا قبل ما تغداو، وديروها قبل ما تنعسوا. كتشدوا الماء دافي وتشدوا 3 المعالق ديال هذاك العصير اللي صاوبنا، وكديروه في هذاك الكاس وتشربوه وتنعسوا. هذا في الليل. في الصباح ديروا عاوتاني كاس د الماء دافي 3 المعالق د العصير وتشربوها خوتي بالصحة والهنا وبالشفاء. هذا خوتي كنت كنديرها انا على تجربتي انا. بالنسبه لي انا كنت كندير 4 المعالق في الكاس انا والزوج ديالي. بالنسبه لوليداتي كنت كندير لهم 2 3. مره ولدي الصغير كنت كندير له غير 2، ولادي شويه كبارين كنت كندير لهم 3. هذه طريقه فعاله ومفيده وزوينه زوينه زوينه على تجربتي اخوتي، زوينه. سورتو البصله راها ما نقولكمش، والزنجبيل زوين. وهادشي اللي كاين اخوتي باش ما طلعت ليناش السخانه، وكانت طريقه فعاله فعاله وهذه عن التجربه ديالتي انا. المهم قلت نشارك الاحباب ديالي وخوتي وخواتاتي، نشارك معاهم الوصفه اللي درت في المرض ديالي انا والوليدات ديالي والزوج ديالي، وربي شفانا وعافانا وشافي الجميع يا ربي. والحمد لله والحمد لله ولله الحمد. دابا رحنا الحمد لله بصحة جيدة ورحنا مزيانين. وكنت كنوض اخوتي، كنوض كنطيب كنوجد نحط، يعني كنت الحمد لله ما طلعت ليش السخانه، يعني بفضل الله سبحانه وتعالى. وبهذه الوصفه هذه ما شديتش الفراش، كنت كنتحرك كنوض كنخدم الشغل، وليداتي حتى هما كينوضوا يتحركوا، يعني كنا عاديين اخوتي في الدار بهذا المشروب هذا. وهذا هو المشروب اخوتي كما كتشوفوا اخوتي. هذا هو العصير. نتمنى يعجبكم العصير اللي درت معكم هذه الوصفه، وما تنسونيش لايك وبارطاج. وشكرا لكم، بسلام عليكم.